في الفيديو الاول كنا هضرنا على لي ستركتور، غنكملو على لي ستركتور ديالنا. دونك ليكزامبل اللي كنا خدمنا ليه، كنا لو تيست اللي درنا ولا ليكزامبل اللي خدمنا، قلنا كاين عندنا واحد البيرسون عطينا هاد لي دوني هادي، وها كيفاش دخلنا لي دوني ديال البيرسون اللي عنده النور البرينون الفيلو لاج. اشاك فوا تنقول يوتيليزاتور عطيني النور عطيني البرينون عطيني الفيل عطيني لاج ودخلناهم وافيشيناهم، واخا. دونك دابا لا بغينا ميم دوني، ولكن هاد المره غنقولوا ليه غنشدو ندخلو دو بيرسون، يعني بيرسون الاول وبيرسون الثاني، واخا. يعني غنقولوا يعطيني النون البرينون الفيل ولاج ديال البيرسون الاول، وعاوتاني النون البرينون ولاج والفيل ديال البيرسون الثاني. من ندخلوهم غنقارنوا شكون اللي عنده لاج الكبير، يعني شكون اللي بلو زاجي في بيناتهم الشار فيهم. دونك كنقارنوا اللي كبير هو اللي بغيت نافيشي، نقول ليه الكبير راه هو فلان فلان، واخا. دونك كي غندير، دونك ديجا شفنا كيفاش كرينا البيرسون الاول. دونك باش نكري بيرسون الثانيه نسميها غنجي غير لهنا ندير فيرغول بي 2 بحال لي فاريابل كيما مولفت ندير، واخا متفقين. دونك كنجيو نفس هادشي اللي درنا هنا، كونترول سي نعاودو كونترول في، واخا. دونك هنا غير عوض هنا هادي ديال البيرسون الاول، قلت لي عطيني النون ديال الاول البرينون ديالو الفي ديالو لاج ديالو. دابا غنبدا في الثاني، دونك كنعمر بي 2 بيرسون الثاني زعما بي 2 بي 2 بي 2، واخا. دونك دابا شنو بغينا حنا لوبجيكتيف؟ دابا عندنا دو بيرسون ولاو، عندنا بي 1 وعندنا بي 2. حنا شنو بغينا افيشيو اللي كبير، اللي كبير فيهم نافيشيو النون البرينون ديالو، واخا. دونك شنو كي غندير نعرف اللي كبير؟ الكبير هو اللي عنده لاج ديالو كبر من لاج الاخر. دونك عندنا كونديسيون الا كان هذا كبر من هذا، دونك كنقولوا ليه اف سي الا كان لاج ديال من ديال البيرسون الاول، يعني غنقارنوا لاج ديال البيرسون الاول مع لاج ديال البيرسون الثاني. دونك اول حاجه غنبدا بي 1 بوين اج، ياك، واخا. غنشوفوها واش كبر الا كانت ا، ولا نديرو الا كانت اكبر من بي 2 بوين اج، واخا. دونك كنقارنوا الا كانت لاج ديال بي 1 البيرسون الاول لاج ديالو كبر من لاج ديال البيرسون الثاني. دونك شكون الكبير؟ اش غيافيشي ليا؟ بونجور ولا لو بلوز اجي. واخا نحيدو هذا، نكتبو الميساج بلو اجي، كتكتب اجي كتكتب اجي شارف اجي اكسن واخا. اي ياك كاين لي كوت كاين كذا نسدو الدوبل كوت، ياك فيرغول. شكون البلوز اجي؟ قلنا نافيشيو لو نون البرينون ديالو. دونك هنا غنافيشيو قلنا البلوز اجي اي، نديرو بورسونتاج بورسونتاج اس بالنسبه لو نون اسباس بورسونتاج اس بالنسبه للبرينون. دونك غنجي لهنا غنافيشي النون البرينون. دونك في هذا الكا الا كان بي 1 كبر من بي 2، دونك شكون البلوز اجي هو بي 1. دونك غنافيشيو النون والبرينون ديال بي 1. دونك غندير ليه بي 1 بوين نون فيرغول بي 1 بوين برينون صافي، ونديرو على فان بوين فيرغول. هي ديجا كاينه، واخا. دابا هاد المره else يعني العكس، else شنو العكس؟ بمعنى ولا بي 2 كبر او يساوي بي 1. دونك شكون البلوز اجي يولي هو بي 2. دونك ميم ميساج غنعاودو هنا كونترول درت كونترول اكس كونترول في، واخا كونترول في. دونك البلوز اجي هاد المره شنو غيكون؟ هو بي 2. دونك بي 2 بي 2 صافي. جو بونس مبقى عندنا حتى حاجه، ونفيريفيو ونشوف واش كاين شي ايرور ولا لا. دونك راه البرانسيب ساهل، راه نفس الخدمه تديرو، غير هاد المره تنحاول نفكر بان راه هذاك البيرسون ديالي ولا هذاك الفاريابل ديالي اللي كرييت راه ما فيهش غير قيمه واحده، ما فيهش غير فاريابل واحد، ما فيهش غير دوني واحده، فيه بزاف ديال لي دون، واخا. بمعنى ملي تنبغي نعطيه قيمه خاصني نعرف لا ياش غنعطيه قيمه، واش غنعطيه البارتي الاولى ديالو ولا الثانيه ولا الثالثه، واخا. ماشي بحال ملي تنقول انت اصافي راه ديكلاريت فاريابل واحد البارتي وحده، ولا هنا لا، انا راه تنديكلاري ستركتور يعني واحد الفاريابل اللي تيتكون من مجموعه ديال لي فاريابل، واخا. دونك كومبيلاسيون ما فيه كاين حتى مشكل، اكزيكوتيو. دونك ندخلو لو نو من اياشي برينون رضا لاج
44 مثلا. الفيل درت واحد ليرور، دونك معليناش غيعطينا اغيتي. نعاود اكزيكوتي ال اياشي ياك رضا الفيل تيفلت واخا لاج 44. هذا بالنسبه للاول. دابا غير دوموندي ليا الثاني تا هو سميتو العياشي. عياشي لو نون ديالو البرينون ديالو نزار، الفيل نديرو ليه رابا، لاج نعطيو 22. دونك شكون الكبير؟ هو العياشي رضا، دونك خاصو يعطيني لو بلو غران لو بلو اجي اي العياشي رضا واخا. دونك راه مكاينش شي صعوبه، الميم برانسيب لي مول ميم برانسيب اللي درت لي مولفين تنخدمو به راه نخدمو به. غير دابا عاود ما نخدم فاريابل اللي هو سامبل، نخدم فاريابل اللي هو كومبوزي اللي بمعنى فاريابل تيتكون من بزاف ديال لي دون واخا مزيانه. دونك ها هو الكود ما فيه حتى شي حاجه اللي صعيبه واخا. دونك كرييت ستركتور ديالي وجيت تنعمر كل واحد. حنا غنشوفو كيفاش ممكن نكتبو هادي، لان هادو وليت تدخل. الا بغيت 3 لي فاريابل خصني نزيد عاوتاني 4 سطور، 4 في 4 هي 8 سطور بزاف واخا مزيان. دونك دابا اش غنديرو؟ الا نفترضوا بان نفس القضيه، ولكن هاد المره بغيت ندخل لربعه ديال لي بيرسون ونشوف شكون الشار فيهم. يعني غندخل 4 ديال لي بيرسون ونشوف شكون الكبير فيهم، اولا يا هذيك 4 ديال لي بيرسون ونشوف شكون الكبير فيهم. كي غنديرو ليها؟ ولا ناخذ غير 3 لي بيرسون ولا خليها 4؟ خدامين نشوفو 4 واخا. دونك كي غندير؟ كاين الامكانيه الاولى هي بان غنبقى كل مره نديكلاري بيرسون ونقول ليه اونطري نو اونطري البرينون اونطري الفيل اونطري. دونك كل بيرسون خصني نكتب ليه 8 سطور. دونك عندي 4 في 8 هي 32 سطر اللي خاصني نكتبها ديال برينت فاتوس كنكتب واخا. وبار كونطر هي نفس القضيه، ديما تنقول لي افيشي نو افيشي برينون افيشي فيل افيشي كذا، عاوتاني افيشي نو افيشي برينون افيشي فيل، عاوتاني افيشي نو افيشي. دونك ملي تلاحظوا نفس الحاجه تعاود، دونك كندير بوكل واخا. دونك كنحيد هادو، نحيد هادشي كامل مكتوب هنا واخا. دونك قلنا غنحتاجو بي 1 و بي 2 و بي 3 و بي 4. حنا نشوفو كي غنديرو ليهم واخا. دونك شنو غيمكن نديرو؟ قلنا عوض ما غنديكلاري بي 1 و بي 2 و بي 3 بحال داك الا جينا نفس البرانسيب بان قلت لكم اسيدي انا بغيت 10 ديال لي زونتي، واش غاديكلاري ليا ا اونتي بي اونتي سي اونتي دي اونتي وانتوما غاديين بزاف؟ راه معقول راه ممكن نديروها، ولكن غنولي نديكلاري 10 لي فاريابل. علاش؟ غنديكلاري طابلو التيب ديالو انت، لاطاي ديالو 10، راه بحال ديكلاريت 10 ديال لي زينت واخا. نفس القضيه هنا، عوض ما غنديكلاري بيرسون يعني واحد غنديكلاري طابل بيرسون. دونك بيرسون غنسميوها بي ونعطيوها لاطاي ديالها اللي قلنا هي كات، قلنا 4 ديال بيرسون واخا متفقين. دونك ما درت حتى شي حاجه بحال لي فاريابل. عوض ما بغيت 10 لي انت، عوض ما نديكلاري 10 لي فاريابل كل واحد نسميه انت، تنديكلاري طابلو لاطاي ديالو 10 تيب ديالو انت. دونك نفس القضيه، انا بغيت 10 4 ديال لي بيرسون، عوض ما نبقى نديكلاري بي 1 بي 2 بي 3 بي 4 غنديكلاري طابلو تيب ديالو بيرسون لاطاي ديالو 4 صافي. وغنكمل نفس الخدمه اللي مولفت ندير في لي طابلو. دونك بغيت نعمر طابلو، ملي تنقولوا طابلو تنقولوا بوكل فور. دونك فور نديكلاري واحد هنا انت اي ياك بوان فيرغول فور اي ايغال ا 0 اي inférieur strictement من 4 اي بلس بلس واخا. فتحوا هذا واش تحت، فتحوا اللام ديالنا ياك. اش غنقولوا ليه؟ برينت اونطري نون، برينت اونطري برينون، برينت اونطري كذا، برينت اونطري كذا. دونك انايا ضربت تماره ماشي مشكل، واخا درت ليها كوبي واقيلا ديجا لا واخا. برينت اف دونك اونطري نون، باش نحدو نون 1 ولا نون 2 ولا نون كذا نديرو لها اي بورسونتاج دي، باش نكتبو وحداها هنا نون فيهم، نزيدو هنا فيرغول اي موان 1 ياك اي بلس 1 اي بلس 1 ياك بوان فيرغول
مزيان. دونك سكان اف غنقرا هداك الشيء اللي غيتحط سكان اف. هذا التيب ديالو شنو هو؟ قلنا بورسونتاج اس ياك فيرغول اند كوميرسيال. فين غنحطوه؟ غنحطوه في بي ديال لا بوزيسيون اللي هي اي ياك، حيت قلنا غنخدمو كل بوزيسيون غنبقاو غادي بحال البوكل، ولكن هاد المره غنعمرو لو نو، غندير بوين غيعطيني النو واخا بوين فيرغول. دونك نفس القضيه اللي درت هنا غنعاودها لو ديت البرينون ولو ديت الفيل و لاج واخا. دونك هنا غنديرو برينون وهنا غتكون بوين برينون، وهنا غنديرو ليها حيد بوين فيل، هنا غتكون فيل واخا. بقات لي الاخرى هي اج ياك. دونك هنا اش غتكون اج، وما نساوش هنا بورسونتاج ادي واخا. دونك انا درت الغومبليساج ديال الطابلو ديالي بكل بساطه. ها هو الغومبليساج ديال الطابلو، ما كاين حتى مشكل. غنتيستيو دابا، واخا راه ما غيافيشي زعما ما يعطيناش الريزولطا، غيكتب لي غير هادو باش نعمر، ما كاين لا تريتمون لا جوج، غير باش نشوف واش ما كاينش مشكل. هانت انا غندخل غير او هازار دابا باش نشوف واش كاين داكشي معقول ولا لا واخا. شا ها هو راه غادي غنديرو غير واحد ليسباس هنا ولا شي لعيبه باش يبقى يبان الفرق. المهم سا مارش مزيان. نزيدو غير دو بوين هنايا، اسباس دو بوين باش يبقى يبان اسباس دو بوين باش ما يتخالفوش لنا الارقام تما. دو بوين اسباس دو بوين مزيان واخا. دونك احنا عمرنا الطابلو ديالي، انا عمرته فيه لي دوني ديالي فيه مقادي. دونك اول حاجه غندير دابا نشوفو نافيشيو الطابلو، يعني افيشي النون نافيشي الكليون الاول ها النو ها البرينو ها الفيل ها لاج، الكليون الثاني ها النو ها البرينو ها الفيل ها لاج، الثالث والرابع واخا. دونك نفس البرانسيپ لافيشاج واخا. دونك اش غنديرو فيما تنقولو افيشاج غنديرو بوكل اللي هي بوكل فور ياك. دونك نفس القضيه نفس البوكل اللي هي هادي كونترول سي كونترول في، ما غندير حتى شي حاجه اللي مولفين تنديرو واخا. شنو غنافيشي؟ غندير برانت اف. دابا حيت ما عنديش فاريابل واحد اللي غندير ليه غير تي دو اي، عندي داك البوزيسيون اللي هو تي دو اي فيه بزاف ديال لي فاريابل، حيت تي دو اي بحال بيرسون غيديني البيرسون اللي عندي فيه النون، عندي فيه البرينون، عندي فيه كذا وعندي فيه كذا. دونك اش غنديرو برانت اف نديرو نافيشيو هادي ياك هادي كذا مزيان. دونك اول حاجه غنافيشيو هي لو نون غتكون تيب ديالها اس ياك. غنديرو طابيلاسيون باش يبقى لي واحد ليسباس، بورسونتاج اس اخرى، طابيلاسيون بورسونتاج اس اخرى، وحده ديال هادي ديال لو نون، هادي ديال البرينون، هادي ديال الفيل. غندير طابيلاسيون اخرى بورسونتاج شنو بقى ليا؟ شنو بقى ليا؟ لاج اللي هو دي ياك. ونجي لهنا وندير فيرغول ونافيشي فيهم. دونك هي تي ياك بي بي دو اي ياك بوين الاولى نون فيرغول كوبييها باش نبقى نبدل غير البرينون و لاج هكا كونترول في فيرغول كونترول في فيرغول كونترول في. دونك هذا غيولي هو البرينون، هذا غيولي هو الفيل، وهذا غيولي هو لاج واخا. وباش نرجعو للسطر كيما مولفين تنديرو صافي اون فوا تنديروها ان باش كل واحد يافيشي ليا كل واحد يرجع سطر واخا. نشوفوها كي غطلع واش يافيشي شي حاجه، واش كاين عندنا ايرور ما عندناش ايرور شنو طاري. برانت هنا بعدا بوين فيرغول باش ما نساوهاش. شوف واش غيعطينا، واخا راه بزاف نعكز ندخل هادوك 4 لي دوني واخا. نديرو ال اي شي واخا برينون رضا، فيل كيفلات
لاج 33. الثاني نديرو ليه الأياجي نزار فيل رابعة لاج 22. الاخر سالمة معرفتش شكون هي سليمة مدينة صالي لاج 22 تا هي. و راه شي دا معرفتش شنو نكتبو هاجر ما تنكتبو غير هاجر هاجر. الفيل كازا ولاج 12. غندير اونطري ها شوف اللي هي شي واخا ما جوج داكشي مكادرين بزاف لان لي زيسباس على حسب الطابيلاسيون خصني ندير دو طابيلاسيون اولا نقادها بطريقه اخرى ولكن او موان هو جاو مقادين واخا متفقين. دونك ها هو لافيشاج ديالي طلع. دونك دابا حنا شفنا غير كيفاش نديرو ندخلو لي دوني كيفاش نافيشيو. هانتلا لاحظتو دابا عوض ما ندير كل فاريبل خدمنا ببوكل بالطابلو يعني راه مين تنقولو مين تنقولو ستركتور راه صافي اين فوا تنكريها دير بالك راه ولات بحال الفاريبل نديرها في الطابلو نافيشيها نترييها ندير اللي عجبني واخا. دونك هنا لي دوني ديالي الحدود الساعه درتهم في الطابلو ها هما كرييت لي دوني كرييت البيرسون ديالي يعني ستركتور ديالي كرييتها ها هي كرييت لا ستركتور ديالي تتكون من 4 الحوايج. من بعد جيت هنا محتاج انا ماشي غير البيرسون واحد ولا جوج محتاج الاربعه هاد لي بيرسون اولا مثلا كنت محتاج ل10 هاد لي بيرسون واخا. دونك تما تنفكر غندير طابلو ديال داك البيرسون واخا. دونك كرييت طابلو سميتو بيرسون عطيتو لا طاي ديالو هو 4 مزيان. دونك جيت هنا قلت ليه غتعمر لي اخويا هاد قلت ليه غتعمر لي هاد الطابلو ديال لي بيرسون يعني غتعطيني لي دون لي بيرسون الاول والبيرسون الثاني والبيرسون الثالث والبيرسون الرابع. دونك عمرناهم بالبوكل ومن بعد جينا افيشيناهم واخا. من بعد جينا وافيشيناهم. دونك دابا شنو بقى لينا نجيو للموضوع ديالنا اللي هو كنا بغينا نافيشيو الكبير فيهم. عندنا 4 ديال لي بيرسون بغينا نشوفو شكون الشارف فيهم. كي غنديرو ليه تلقاو شكون الكبير فيهم. دونك عندنا بزاف ديال لي ميثود مادام عندنا غير 4 كيفاش ممكن نشيرشي الماكسيموم في الاخر الماكس في الطابلو. كنتو خدمتوها ديجا كنا خدمناها بزاف ديال التمارين نشوفو كيفاش ممكن نخدمو سميتو الماكسيموم يعني غنقلبو باش نقلبو على شكون الكبير فيهم يعني غنقلبو على شكون اللي عندو الماكسيموم في لاج يعني بحال غنرتبوهم انطلاقا من الماكسيموم لاج هادشي اللي غنديرو. دونك كنديرو لهادي الماكس دونك اش غنديرو ناخدو الميثود الاولى اش غندير غنفيكسي هذاك لي في بوزيسيون الاولى غنفيكسيه بحال غنقول ليه هذا هو الماكس مبدئيا هذاك هو الماكس ومن بعد نقارنو مع الثاني الا كان هذاك الاول كبر من الثاني دونك ما غيتبدلش يبقى هو نفسه الماكس. الا كان العكس غيولي هذاك الثاني هو الماكس عاوتاني نقارن هذاك الماكس مع الثالث واخا. دونك اش غندير اول حاجه غندير ماكس غنكري واحد الفاريابل سميه انت سميه ماكس غيكون تيساوي هو تي ديال 0 تي دو 0 ياك بوان ماشي تي هذاك الشيء تنقول من البوان ما عطانيش الطابلو ديالي سميتو بي بيرسون بي دو زيرو شي لا درتو بي دو زيرو وما درتو بوان وما عطاكمش هاد الطابلو هذا عرفوا بلي انا كاين مشكل واخا. بوان اج حتى نكومباري لي زاج بوان اج مزيان. دونك هادي فيكسيتها قلت لي واحد الفاريابل سميتو ماكس بار ديفو غنعطيه هادي. من بعد دابا غندخل بلا بوكل ديالي نفس البوكل كونترول سي كونترول في نحذر هذا الميساج هذا ياك. اش غنقولوا ليه هنا غنبقى نقارن داك الماكس مع دوك لي كاز الماكس مع الكاز الثاني حيت ما نقارنوش مع الكاز الاولى حيت صافي ديجا بحال فيكسيتو هو الكاز الاول. غنقارن الماكس مع البي واحد الا كان البي واحد لاج ديال البي واحد كبر من الماكس غيولي الماكس هو لاج ديال البي واحد الا كان العكس غيبقى الماكس هو الماكس. عاوتاني من بعد نقارن الماكس مع لاج ديال بي جوج وانا غادي واخا. دونك هنا نورمالمون ما كاينلاش نبدا من الزيرو حيت راه ديجا فيكسيت الزيرو لهيه واحد. اش غندير غنقول ليه هنا if الا كان max supérieur
وقتاش عندي مشكل، وقتاش غيتبدل. الا كان انفيريور، الا كان الماكس انفيريور من بي دو اي بوان اج، الا كان الماكس كبر من بي دو اي بوان اج، ياك؟ ايه، غنقارن الماكس مع هادي، ياك؟ الا كان كبر اش غيدير؟ او رجعي، الا كان كبر شنو غيدير؟ خصو يشد الماكس يولي هو بي اي. دونك الماكس انا يولي الماكس عندي، يولي الماكس هو لاج ديال بي اي. كونترول سي، يولي الماكس هو هذا، هو بي دو اي. صافي، ساليت، مكاين حتى شي حماق. صافي، على فان غنقول ليه برانتف، ياك؟ دو ماكس اي، ياك؟ شنو نافيشيو الشارف، يعني النور البرينون ديالو، واخ لو بلوز اجي، دونك نديرو على نفس القضيه، لو بلوز اجي اي monsieur mr 2 points pourcentage s tabulation pourcentage s. واخا هكا غنديرو ليه شكون هو، غيكون هو بي دو اي بوان نو، عاوتاني بي دو اي بوان برينون، ونسدو العجب ونتيستيو شنو غيعطينا هاد الحماق هذا. خانا اكزام ندخل هادو بربعة كاملين، ممكن نعاودو عاوتاني ال اي يا شي ريدا تيفلات واش. انا غندخل غا وازار اها لاج 23، حيت انا غير رادي غا بلاج لاج اها، والفيل ولاج 56 65. دونك شكون الكبير؟ عندي هذا لاج ديالو 55، هذا لاج ديالو 22 23، هذا لاج 88، هذا لاج 65. دونك الكبير هو هذا، هو اللي سميتو اف تي جي وكنيتو اس دي كذا كذا وهي غدا. دونك ها هي، ها هما لي دوني ديالي، ها هما افيشاهم. دونك شكون الكبير؟ هنا كاين شي مشكل في لافيشاج، خصنا نشوفو منين جا. ديال هاد البورسونتاج، واخ نشوفو منين جاي هاد ليرور. دونك في جا لافيشاج، عطاو ليا لافيشاج خطأ. نشوفو شنو كاين هنا. شنو هنا راه ما تنقلبو على تنقلبو على الماكس، دونك ما يمكنش نافيشي هذه الطريقه. دونك خصنا نقولو ليه غا لاج دو ماكس اج، نديرو ليه غا هنا دو ماكس اج اي، دو ماكس اج اي pourcentage دي فيرغول. شنو هي، فين هما هادوك دوبل كوت اي ماكس. اوكي، انا عاوتاني غنعاود ندخل، واخ كذا كذا كذا، اي ميم بروبليم، ميم ايرور اكزيكوتي. اوكي، هيه هيه لاج كوم لاج. دونك اكبر اج عندي هو 88، هاهي هذا 88، هذا 47، هذا 56 وهذا 45. دونك اكبر اج عندي هو هذا، مزيان. دونك راه كيما شفنا هاد المانيبيولاسيون، راه ممكن هنا ماشي ما تنقولش لكم هنا، راه ممكن نكتب لو بلوز اجي ونكتب النون البرينون ديالو، ولكن باش نديرها
تنشوفوها من بعد، لان اش خصني ندير؟ خصني ريكوبيري بعدا الاي اينا بوزيسيون اللي جيت فيها بان هنا هذا هو الماكس، نحبس فيها، فهمتوني؟ دونك نعرف اينا بوزيسيون، واخ احنا نشوفوها، واخ اش غنديرو؟ غنجي الا بغينا نافيشيو نو البرينون غنجي لهنا وغنزيد ليه بلاتي نديرو كونترول زد باش ما نضيعش داك الميساج، واخ نعرفوكم اكاز كونترول سي، ندير كونترول زد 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 هاكا باش يرجع ليا هذا كامل، عاد نجي ندير هذا وندير كونترول في هاكا باش يبقاو ليا بجوج. دونك اش غنديرو هنا؟ فاش ديكلارينا هذا غنديكلاري واحد الفاريابل انت ونسميه ا ونعطيه بار ديفو بوزيسيون اللي هي زيرو زيرو، واخا انت ا بار ديفو زيرو، متفقين؟ دونك علاش يصلح لي هاد الفاريابل اللي سميتو ا؟ غير باش نحط فيه البوزيسيون اللي غنلقى فيه الكبير، واخا. دونك بحال هنا غنجي لهنا، دونك هنا غنفتح اللامه حيت قبيله ما فتحتهاش، كانت عندي انستركسيون وحده اللي وسط الاف، دابا غندير دوز انستركسيون، واخا. دونك ها هي غندير الانستركسيون الاولى والثانيه هي بان صافي انا لقيت الكبير، دونك غنقول ليه بان ا يغوسوا هاد الاي هادي، واخا، بمعنى الكبير صافي ولات عندي البوزيسيون ديال الكبير. دونك دابا ملي نجي لهنا بكل بساطه غنعوض غا اي ب ا، نفس القضيه غنجي لهنا اي نعوضها ب ا، واخا باش ما يطراش ليا مشكل نزيدو داك سلاش ان ونتيستيو، فوالا انا ندخل واخ اها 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 لاج 34 اونطري، واخا هانتي. دونك شكون لاج الكبير؟ هو مول 78 واقيلا، هو اللي عندي الكبير. هذا بشحال لاج ديالو؟ هذا 34، هذا 78، هذا 45 45. دونك الكبير عندي هو مول 78. ها هي لاج، ها ما نشوف من لافيشاج اكبر اج هو 78، ها هو قال لي الماكس داج هو 78. شكون مولاه سميتو كنيتو؟ ها هي سميتو اف اف وكنيتو جي اش، ها هو اف اف جي اش، واخا. دونك راه المانيبيلاسيون ديالهم تري سامبل، ما كاينش مشكل، راه كيما مولفين تديرو ممكن نخدمو بهم كيما بغينا. دابا راه ممكن ندير حتى الفلتر نقول ليه افيشي ليا مثلا، افيشي ليا كاع لي نون لي ساكنين في تيفلت الفيل تيفلت. دونك نفس القضيه غندير بوكل وغندير الكونديسيون هي اف فيل ايكال تيفلت ونافيشي ندير لي برينتف نون اسباس برينون، واخا يبقى يافيشيهم فيما كل مره غيدو بوكلي في لاطابل ويبقى يفيريفي الا كان هاد الفيل تيساوي تيفلت غيافيشي، الا ما كانش يساوي ما غيافيشيش، واخا. دونك راه ما كاينش مشكل كما درنا. راه ممكن وسط ستركتور نديكلاري ستركتور، بمعنى ممكن ندير هنا مثلا تكون عندي لي فيل، عندي واحد ستركتور سميتها فيل، وفي وسط ديك فيل داير مثلا المساحه ديالها، داير نسبه السكان، داير كذا داير كذا. من نجي لهنا من نغوت على فيل ممكن ما نعطيهش تيب شار، نعطيه تيب فيل، بمعنى ممكن نغوت على وسط ستركتور على ستركتور. يعني من نكون تنكري واحد البيرسون واحد ماشي واحد من تكون تنكري واحد الستركتور من بين لي شون اللي تيكونوها ممكن يكون واحد تيب ديال ستركتور، واخا. المهم الا كتاب نحاولوا نشوفوه في فيديو اخر، نحاولوا نشوفوا هذا لي ستركتور هذا السيل ديالو. المهم نتوما باش تحاولوا ترينيو حاولوا ترينيو تعودوا هاد لي تي بي هادو، هاد تي بي هذا سيرتو هذا درنا جوج لي تي بي واخا نورمالمون واحد، غا درنا لي زيتاب باش وصلنا في الاخر هاد الريزولطا. حاولوا تعاودوه ومن بعد حاولوا تافيشيو ليا تلقاو ليا نتوما الحل كيفاش نديرو افيشيو مثلا لي نون لي برينون ديال كاع لي بيرسون اللي ساكنين في واحد الفيل اللي مثلا هي راب. يعني غندخل لي دوني لي فيل وفي الاخر بغيت نافيشي غير لي نون لي برينون، واخا ما نديروش فيل رابا غنديرو الفيل يعطيني لي ليوتيليزاتور. يعني اليوتيليزاتور يقول لي هاك الفيل عطيني ها لا فيل مثلا رابا، انا نافيشي لي كاع الناس اللي ساكن في رابا. عطاني تيفلت نعطيه كاع الناس اللي ساكنين في تيفلت، واخا. اولا عاوتاني بطريقه اخرى ممكن يقول لي عطيني كاع الناس اللي فايتين 12 عام، نافيشي لي نون لي برينون ديال لي بيرسون كاملين اللي فايتين 12 عام، واخا. المهم هادو كاملين نحاولوا تيستيو. يلا بون كوراج حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.